السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض سرفايفر سيريس وور جيمز اللي بيتلعب في كندا. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك، عايزين نوصل ل 13000 مشترك في اسرع وقت، وما تنساش تعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا باول ماتش وور جيمز للسيدات. طبعا شفنا ان الافضليه لفريق بيانكا بالير لان بيانكا كانت كسبت، فالافضليه في وور جيمز كانت لفريق بيانكا بالير. شفنا في النهايه ان ريا ريبلي وقفت ومستنيه ليف مورجان ان هي تخش، فليف مورجان جت وجابت معاها عصايه بيسبول ودخلت لي القفص، وبدات ريا وليف مورجان يضربوا في بعض، بينتقموا من بعض. شفنا سبوت رائع جدا في الماتش ده من ايو سكاي وتيفاني ستراتن. الاثنين كل واحده نطت من على حافه من القفص ونطوا من فوق القفص عليهم كلهم. بصراحه كان شوت رائع. شفنا تيفاني ستراتن بتطلع الماني ان ذا بانك وعايزه تصرف الشنطه، لكن ما عرفتش تعمل كده بسبب ان ايو سكاي رشت عليهم طفايه الحريق. شفنا ريا ريبلي بتكلبش راكيل رودريجيز، وفي نهايه الماتش شفنا ريا ريبلي بتعمل فينش على ليف مورجان من الحبل الثالث على الترابيزه، تكسر عليها الترابيزه وتثبت وتفوز ريا ريبلي والفريق بتاعها زي ما انا توقعت ان فريق بيانكا وريا ريبلي هيفوزوا. كان ماتش جيد جدا وافتتاحيه كويسه جدا للعرض. تقييمي ليه هو 8 من 10. بعد كده نروح للماتش الثاني على لقب الولايات المتحده ما بين البطل الاي نايت ضد شينسكي ناكامورا. شفنا شينسكي ناكامورا داخل ولابس خوذه الساموراي، كانت داخله كويسه جدا لناكامورا. شفنا اثناء الماتش ان شينسكي ناكامورا خلى يخبط او خبط دماغ الاي نايت في الحديد اللي ما بين الحلبتين، وفي الاخر عمل كينشاسا وكسب شينسكي ناكامورا الماتش وفاز بلقب الولايات المتحده. وقبل ما اكمل خليني اجيب لكم جزء من فيديو قديم. فاعتقد النهارده 16/11/2024، خدوها مني من النهارده، الاي نايت هيخسر اللقب بتاعه لشينسكي ناكامورا. اعتقد بنسبه 100% هتحصل، يعني لو ما حصلتش الموضوع يعني هيقلب كسفه كبيره بالنسبه لي والناس هتقعد تتريق عليا، بس انا هغامر وعلى مسؤوليتي بدون اي تسريبات وبدون اي حاجه. مفيش اي حاجه اصلا طلعت. توقع مني ان شينسكي ناكامورا هياخد لقب الولايات المتحده من الاي نايت. وزي ما شفتوا انا حتى كنت لابس نفس اللبس ده، انا يعني اصريت ان انا البسه تاني علشان الفيديو ده. فزي ما انا قلت يعني كنت متوقع من بدري جدا ان ناكامورا هيكسب، لكن في فيديو توقعات سرفايفر سيريس قلت ان ناكامورا ممكن ما يكسبش اللقب في العرض ده علشان يلعبوا ماتش تاني في ساتردي نايت مين ايفنت. قلت يعني لسه بدري، العداوه بتاعتهم بادئه، فناكامورا على طول يكسب من اول ماتش. كنت فاكر ان ممكن يلعبوا ماتش تاني، لكن ايا كان كنت عارف ان في النهايه ناكامورا هياخد اللقب من الاي نايت. متشوقين نعرف ناكامورا هيعمل رن كويسه باللقب بتاعه ولا لا. هنشوف هيقابل مين، هيتحدى مين في الماتش الجاي او هيدافع عن لقبه ضد مين. لكن تقييمي للماتش كان ماتش متوسط، تقييمي ليه هو 5 من 10. بعد كده نروح لماتش ثلاثي على لقب القارات ما بين البطل برون بريكر ضد شيماس ضد لودفيك كايزر. وشفنا الثلاثه بيدمروا بعض في الماتش. شفنا سبوت هايل من برون بريكر نط على شيماس ولودفيك كايزر على ترابيزه التعليق. برون بريكر كان هيعمل سبير على شيماس، لكن شيماس لبسه في الكرسي. وبعد كده شفنا شيماس بيعمل برو كيك لبرون بريكر وبيثبت، لكن قبل ما الحكم يعد العده الثالثه شفنا لودفيك كايزر بيشد الحكم علشان يوقف العد. بعد كده لودفيك كايزر ضرب شيماس بالعصايه، وفي نهايه الماتش شفنا سبير من برون بريكر على لودفيك كايزر وبعد كده على شيماس، وقدر برون بريكر ان هو يفوز ويحافظ على لقبه في الماتش. زي ما توقعت ان برون هيكسب وهيحافظ على لقبه، فبرون لسه مستمر معانا كبطل وكان ماتش جيد. تقييمي ليه هو 7 من 10. بعد كده نروح لماتش على لقب العالم للوزن الثقيل ما بين البطل جونتر ضد داميان بريست. شفنا ماتش كويس جدا بينهم. في النهايه شفنا تدخل من فين بالر زي ما انا قلت بالظبط. فين بالر اتدخل وضرب داميان بريست وعمل له الفينش من غير ما الحكم يشوف.
وبعد كده جونتر ضرب فين بالر وعمل حركة إخضاع لداميان بريست خلاه يفقد الوعي تماما، والحكم أنهى الماتش لصالح جونتر، وبكده يحافظ جونتر على لقبه في الماتش. زي ما توقعت السيناريو بالظبط، قلت ان فين بالر هيتدخل على داميان بريست، وفعلا حصل، لان لسه العداوة ما بين بريست وبالر لسه ما انتهتش ومستمرة الفترة الجاية، لكن كان ماتش جيد وتقييمي ليه هو 7/10. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش وور جيمز للرجال، البلاد لاين القديم ضد البلاد لاين الجديد. وطبعا عارفين ان افضليه وور جيمز كانت للبلاد لاين الجديد. ومن ابرز لقطات الماتش سولو سيكوا دخل جيكوب فاتو بدل تونجا لوا، ودي كانت حركه ذكيه ان عايز يضمن قوه البلاد لاين الجديد من البدايه لما دخل جيكوب فاتو. شفنا برضو حركة مماثلة ليها، لكن على العكس يعني لما رومان رينز منع سي ام بانك ان هو يدخل للماتش وخلى سامي زين يدخل مكانه. ساعتها سي ام بانك اتضايق من اللي عمله رومان وفضلوا يبصوا لبعض. وشفنا اثناء الماتش ان سامي زين وجيمي اوسو اتصالحوا وعملوا السلام بتاعهم اللي كانوا مخترعينه. شفنا برضو في الماتش ان رومان رينز كان داخل الماتش، لكن سي ام بانك زقه ودخل مكانه على اساس ان هو بيرد له الحركه اللي عملها له. وبصراحه كان متفوق جدا في ماتش وور جيمز جيكوب فاتو، بصراحه يعني موهبه ممتازه جدا. واعتقد انه اتصاب على فكره، يعني مسك رجله اثناء الماتش وبدا يعرج، فاعتقد انه اتصاب. ممكن تكون دي اصابته اللي كانت في رجله قبل كده، لان هو كان مصاب في رجله. ممكن تكون الاصابه اتجددت او ممكن تكون اصابه جديده، لكن اعتقد ان هو اتصاب فعلا في الماتش. المهم شفنا لما سولو سيكوا دخل للقفص قفل القفص وراه بسلسله علشان رومان رينز لما يجي دوره ما يدخلش، لكن لما جه دور رومان رينز نط من فوق القفص وضرب الكل وقوم فريقه كله ما عدا سي ام بانك. فشفنا بول هيمن داخل وقال لهم انتوا الاثنين لازم تتحدوا مع بعض، دي وور جيمز. وانا كنت قايل ان الحوار كله يعني بيتمحور حوالين بول هيمن، وقلت ساعتها لو بول هيمن وقف مع رومان وسي ام بانك مع بعض واتحدوا، فاعتقد ساعتها هيكون البلاد لاين القديم هو اللي هيكسب. شفنا رومان رينز عمل سبير لسي ام بانك بالغلط. وشفنا برضو من الاسبوتات الهايله في الماتش ده لما برونسون ريد طلع على القفص من فوق وعايز يعمل تسونامي على رومان رينز، لكن سي ام بانك شد رومان رينز في اخر لحظه ولحقه. حتى بعد كده شفنا ان رومان بيقوم سي ام بانك، وطبعا برونسون ريد نزل على الترابيزه لوحده وكسرها. وشفنا برضو يعني لقطه رائعه لما جيمي اوسو طلع فوق القفص وعمل سبلاش على جيكوب فاتو، كسر عليه الترابيزه. وفي نهايه الماتش لقينا ان سولو سيكوا واقف لوحده وفريقه كله يعني مرمي على الارض، فاتجمعوا عليه كلهم البلاد لاين القديم وكلهم عملوا الفينش بتاعهم على سولو سيكوا. وفي الاخر رومان رينز هو اللي ثبت سولو وكسب رومان والبلاد لاين القديم، وبكده يعتبر يعني المفروض ان هو انتهى الصراع ما بين البلاد لاين الجديد والقديم، لان انت كده نهيت لي العداوه بفوز البلاد لاين القديم المفروض يعني. المهم ان بعد الماتش ما خلص سي ام بانك سلم على رومان رينز، وسي ام بانك وهو خارج من القفص اتكلم مع بول هيمن وقال له لما احتاج الخدمه منك هاجيلك واسالك، وطبعا بول قال له تمام. وانتهى عرض سرفايفر سيريس على كده. الماتش النهائي او المين ايفنت، الماتش المين ايفنت وور جيمز للرجال كان بصراحه افضل ماتش في العرض، وتقييمي للماتش ده هو 10/10. عملوا فيه سبوتات هايله وماتش رائع ما فيهوش ملل، فبصراحه عجبني الفريقين جدا. يعني عايز ابدي اعجابي الشديد بجيكوب فاتو، بصراحه موهبه ممتازه على الرغم من ان هو اعتقد انه اتصاب. انتهى عرض سرفايفر سيريس للاسف بدون اي عودات. كنا نتمنى اي عوده درو، ايا كان مين اللي هيعود، كنا نتمنى اي عوده في العرض، لكن ما حصلش. لكن متعوضه ان شاء الله في عروض شهريه جايه. كان عرض جيد جدا، استمتعت جدا بيه بصراحه. تقييمي للعرض ككل هو 8/10. قولوا لي ايه رايكم في التعليقات تحت في قسم التعليقات، وقولوا لي تقييمكم للعرض من وجهه نظركم. وبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك، عايزين نوصل ل 13,000 مشترك في اسرع وقت. وما تنساش تعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.